بنات، عندي إلكم تحدي اليوم. رح تشوفون فصالات دشاديش ناعمة ومريحة، بس لازم تختارين style واحد بس. شوفوا هالذوق، قماش خفيف وراقي يناسب البيت والطلعات، وإطلالة مرتبة بدون مجهود. كل موديل بلمسة مختلفة، أكو style ناعم كلش وأكو شي مرتب أكثر ويشد النظر. المشكلة إن الاختيار مو سهل، كل مرة تشوفين موديل تحسين هذا هو الأحلى، وبعدين يطلع شي ثاني أحلى منه. هسه ركزي، لو لازم تختارين واحد بس، شنو راح تختارين؟ اكتبي لنا اختيارك بال comment، ولا تنسين ال like والاشتراك بقناة فصالك علينا.